السلام عليكم البنات، صحة رمضانكم، كي راكم؟ كاش courage؟ راكم دايرين بلا قهوة كحلة؟ كي راكم؟ ان شاء الله يدخلوا علينا بالصحة والهنا ان شاء الله يا ربي. راهي كاينه النسمه الشيرات هذا العام، والله كل عام وبركته، الله يجعل ان شاء الله غير الصحة وطولة العمر. رمضان كريم. يسلمك همو، merci merci، صحة وعافية ان شاء الله. هذاك اللي حطيتيه في الحانوت يا حبيبتي، هذاك اللي حط شو la rose de Versailles يا حبيبتي، ما فهمتكش la rose de Versailles. صحة رمضانك بختوت، راني قارح فيك تونسيني ma vie privée. والله انا تاني تامنوني. bon شيرات، قبل كاع ما نبدا كاع ال live البنات، الله يرحم لكم الوالدين، اللي راهي دايرة commande عندي وراهي مخلصتها، صبروا عليا غير هادو يومين maximum 3 ايام ونرسل لكم les commandes تاعكم. اقسم لكم بالله ما نجمت نخدمهم، الله غالب. البارح كملت عاد ال chambre تاع جيهان، كملها ال papier، واليوم بوها دارلها l'armoire. رانا شنو نقول لكم، هادو خرده الصاله مازال ما فرشتها، impossible نجبد السلعة ونبقى ندير في ما كاش الوقت. الله يرحم لكم الوالدين. دوك ان شاء الله كي نكمل صوالحي وكاع تما العودة بقوة ان شاء الله. والله الشيرات اللي راهي دايرة شي commande وما رسلتها لهاش، غير تصبر عليا 3 4 jours maximum ونرسلها لكم. ça y est، انا la faute فيا، ال retard راه من عندي، والله غير سمحوا لي الشيرات. غادي نعمر البوريك. يا درا الشيرات كشفتو واش درتو هذاك؟ علاه ما يعرف والو؟ شا قال لك؟ صحة رمضانك ميراتو. انتي راكي abonnée عندي عمري؟ la rose ديما كي كاع abonnée عندي وعمري ما شتك. تصومي بالصحة انتي وليداتك ان شاء الله. فايزه يسلمك عمري، سلام. نحب سلمك عبد خالدي، ربي يخليك. انا تاع امريكان اللي درت عليك صبري عليا. La rose، اي صحة، ça y est ça y est ça y est. بصح انتي la commande تاعك معايا، ما ديريش معاه، انتي معايا، غادي نرسلهم لك للبلاد. ça y est، انا قعدي معايا، ماشي معاه هو. الواتساب راني مطفياته، دوك غير نكمل ان شاء الله صوالحي dans 2 jours 3 jours نشعل الواتساب وكاع نريقل لكم اللي خلصوا هذوك، واني حشمانه منهم ومازال ما رسلت لهم سويلحاتهم. بصح اللي مازال ما خلصوا من بعد ندخل نتريتيهم. زينب حبيبتي اخ كوين والدخله الزينة عمري، كي دايرة ريحانة؟ انا مملحات ما درتهمش اليوم، اودي كون نقول لك اليوم concept كاع من والله انا عييت شيرات. البارح طبت طبت ثابت عمي، هذه غير chambre تاعها كتلتني مع لي كلشي عاودتها لها. غير سكتو، انا غادي نعمر بوراك يا البنات. هذا درتها معاكم تعقلوا العام اللي فات، درت في غير وجوهكم، درت الصدر تاع الدجاج blanc poulet، درته يطيب في الحريره ومن بعد قلعته، كي قلعته فتته فتته، وبصح ما درتهاش هاد الخطرة كيما العام اللي فات. هي normalement يجي فيه شوية زيتون وكاع، انا جهة ما تبغي لا زيتون لا والو، كنت تلقى الزيتون ما تاكلش. ميرا صحة رمضانك، يسلمك وهرانيه بنت بلاد، ربي يخليك. راكم عارفين دروك حنا رمضان كل واحد دير حساب، هذا ياكل هادي، هادي ما ياكلش هادي، انا هادي تنرفيني. المهم ما درتش فيه الزيتون معليش، فتت هذاك الدجاج شيرات كيما هكا تاع الحريره، خليت شوية فتته في الحريره ولا يبقى انا فته شيرات. كي ندير زعما الا درتها باللحم صحة ولا ما درتهاش باللحم، اللي بقى لي شوفوا البنات نفته directement، ما نبقاش انا كل غرفيه ندير فيها عندكم، ما نبقاش انا كل غرفيه ندير فيها الاخر. قولوا لي نتوما قرب. ها شوفوا شيرات، ها هي الحريره سبحان الله حبيبتي بواحد العطور، شنقول لكم تعمدي جديدة، راس الحانوت، الكروية، زريعه البسبه. شوفوا انا الدجاج كيف فتح هكا direct. واه شكون شكون؟ Elle veut pas cher. واه مسكينه، العام الجاي نزوجك، تبقى لي ديك ال chambre خاوية نخدم فيها. سلمك بدات ما وصلتنيش، دارت ال retard. غير صبري عليا حبيبتي، الا ما وصل من بعد كاع سقسوني. ساريتا كي راكي عمري؟ ça va؟ تصومي بالصحة حبيبتي. المهم شيلات كيما قلت لكم هذاك الدجاج انا يا قلعته فتته، هاد الخطرة ما درتهاش كيما العام اللي فات، هاد الخطرة قليته شوية. راكم عارفين الدجاج يجي صامت. كي درت له رابيت حبه تاع بصله، شوية زيت، ديري هذيك البصله تاعك تتحير، قيسي هذاك الدجاج كاع اللي فتتيه، حيرته شوية بشوية تاع ملح، شوية تاع حرور، ودرت شوية تاع معدنوس. من بعد وخرته ووجدت هاد la sauce تاع الشيرات. هادي خدمتها معاكم العام اللي فات، بالك راكم عارفين la sauce fromagère، غير فرماج. هادي كيما la béchamel البنات، ولا تجي كيما هكا، اذا تخليها تبرد باش تخلطيها مع الدجاج، الدجاج بارد وهي باردة. هادي كاس تاع حليب، مغرف تاع دهان، شوية تاع حرور، وديري مغرف تاع فرينه، غير مغرف وحده ماشي كبيرة تاع كاع، مغرف وحده. قعدي تخلطي بهاد ال encomoir هكا، ومن بعد ديري الفرماج اللي عندك تاع portion، La Vache qui rit ولا تاع ليدر ولا اللي عندك، ديري قد 4 حبات ولا 5، parce que تبغي الفرماج، ديري 4 هكا في الكاس، ديري 4 وقعدي تخلطي. كي تشوفيها تقالت، انا الشيرات قلت لكم موزاريلا نموت عليه في رمضان. موزاريلا يجي كيما ال fromage râpé، بصح هو شوية غليظ عليه. كاين في H Market، كاين في normalement كاين partout، كاين ماشي كاين في كارفور رشيد. موزاريلا شيرات، fromage râpé موزاريلا. لا ما عندكش ديري fromage râpé، ديري حفنة وقعدي تخلطي ووخريها من الغاز حتى تتحصلي على هادي. شوفوا كي تقالت دروك كي بردت، هادي راهي غير فرماج. ايوا صاي، ومن بعد خلطيها مع داك الدجاج. هذاك الدجاج قلت لكم اليوم غير انا قليته شوية باش زعما يجي بنين، راكم فاهمين. وليت نديره direct، ما لا اليوم قليته زعما اليوم شوية قلاش، من بعد يولي يروح directement في la sauce. هكا حبيبتي، ما تنقي حبه فرماج ما والو، direct عمري بوراكك. تعرفوا كي بنينه، راكم عارفين غير فرامج، راه فيها غير دجاج، راه فيها ها ما تخفيهاش، اللي تجي كيما هكا. غادي كي تعمري بوراكك وتقطع الشيرات، تقطع ما تامنوش عقلكم. اختي توحشتك، شحال ما تبعتش ال live تاوعك. ميسا، ميسا ساجده، ميسا يسلمك عمري، راكي راهي يا حبيبتي، حسن العون. رمضان مبارك ام بشير حبيبه، ان شاء الله تصومي بالصحة حبيبتي. ايوا هذه هي الشيرات، تخلطوا كاع، دخلي هذيك la sauce تاعك مع لي طيف الحريره بهذوك les épices، يجي بنين. بصح عاود قليته، عاودوا قلوه الشيرات، ما خاصين والو معليش. هادي كيما هكا ديري بها تاع ما تامنوش الشيرات كي يقطع، هادي اللي فيه حاجة مليحة يقطع علامه. ومن بعد نديرو كل خطره des fois تاع الكفتة، des fois تاع ال saumon، des fois كل خطره الشيرات ندير معاكم. فلفله طيبتها، عاودي لي الوصفة يو ma vie privée، قالت لك عاودي لي الوصفه. ايه والراجل يخدم اليوم في الليل ونقعد هنا ليش؟ T'as mis quoi dedans؟ عاودي ال live عمري. ريتاج، ريتاج رمضان كريم حبيبتي، ميرسي عمري. هذا poulet الدجاج عمري طيبيه في الكيكوطه مع الحريره، فتية فتية فتية، ومن بعد قليه. من تفتيه قليه في حبه بصله، شوية ملح وشوية حرور، شوية معدنوس. من تقليه حبيبتي وخري على جهة يبرد، وجدي هاد la sauce تاعك، كاس حليب، مغرف فرينه، مغرف تاع دهان صغيره، شوية حرور، باش تجي كيما هكا صفرة كي طف صحه. كاس حليب، مغرف فرينه، وخري مغرف صغيرة تاع وخري كي انا عاد راكي كاع تباني هنا التريكو تاعك. On dirait, je sais pas, on dirait qu'on va capturer. Ah. Bah vas-y. تعرفي كي تجاوبيني هكا كي نبغي ندير لك. Vas-y, dis la recette. روحي خرجي عليا روحي. Non, on va pas mettre le placard تما, on va pas le là. نديرها كيما نبغي انا. هيا صحه، دوك نكمل ونجي. ديري كاس حليب، مغرف تاع فرينه ماشي معمره تاع الفم، ومغرف تاع صغيرة تاع قهوة تاع مغرف تاع قهوة تاع دهان هكا، غير انا غير بيدي رفت، وقعدي تخلطي ma chérie، وديري ال portion fromage تاع La Vache qui rit ولا portion اللي عندك. ومن بعد كي تبدا تتقال ديري fromage râpé ولا موزاريلا، يجي شوية غليظ هنا في فرنسا. الا كاين في البلاد مانيش عارفه، بصح فرماج تاعكم ماشي بنين، ماشي بنين تاعكم في البلاد. عايشه، عايشه اللي قالت لك la rond-point de Pompadour samedi. اوه عايشه حبيبتي موت عليك، صحة رمضانك، كي راكي؟ ça va؟ ولا انا قلت لك dédicace ال live اللي فات، شوفي شوفي. اي اختي، وديري داك ال fromage râpé كي تتقال، كي تطفيها ديري شوية تاع curry. le curry هو اللي يعطيها هاد الصفوريه باش ما تجيش بيضاء، و le curry يجي شباب في الدجاج. عندكم بقات لي هاد شوية معليش، راني مخليه شوية دجاج هكا بلاش. صحة رمضانك حبيبتي صابرينا عمري، والدخله الزينه، كي راكي؟ نقطع مالك العمر سفيان يا عمري، صحة رمضانك يسلمك. هدى كي راكي اختي؟ ça va؟ هي هذه هي la recette حبيبتي، ويقطع علامه. انا البوراك نبغي كل خطره نبدل، des fois تاع الكفته، تاع الكفتة ما نبغيش بزاف، بصح نديره quand même. Généralement تاع الكفتة ندير به les briques هذوك ال carrés. J'ai perdu mon compte، حي عليا، c'est Horizon. حي، معليش، هيا شوفي بهذا، راكي ساجي عندك زوج تاع les comptes. العدوه، صحة رمضانك. اسمع، ميرسي عمري، ديري لي dédicace. رانيم، رانيم ريناد، صحة رمضانك عمري. ام ادم، سلموا حبيبتي، صحة فطورك. هواريه مخلوف حبيبتي، راكي دايره؟ بصح الشيرات حتى يبرد، اذا تخلوه يبرد. الموت عليك ماما تقاسم، ميرسي، صحة رمضانكم. الشيرات قلت لكم نادو نادا. Ça va عمري، ça va هدى، وانتيا كي راكي دايرة حبيبتي؟ Ça va؟ كاش جديد؟ كاش ما بين عمري؟ كاش ما؟ صحة رمضانك اختي ميرا تاج، يسلمك عمري. مليكه، ربي يخليك. Ça va ميرا؟ فاطمه، كي راكي اختي؟ Ça va؟ كاش فطور؟ اليوم غادي نديره طويل، ما غاديش ندير صامصه. حبيبتي زيدي لي يمالا la parure كيما راكي لابستها. اي صح، ça y est، قعدي معايا انا ma chérie. هو ما يعرفش هذا ال modèle déjà، كاع مازال ما شافه. قعدي غير انا معايا في الواتساب، الا شتيني ما رفتش عليك خلي لي les messages كي ندخل نشوف. كي راهي الدعوة عندكم في ماريكان ma chérie؟ Ça va؟ عندكم شوية نسمه؟ عندكم شوية شاميه؟ انا الشامية ما درتش البارح، ما نجمتش، في الليل نديرها ان شاء الله. صحة رمضانك، يسلمك. شنو غادي ديري فطور؟ درت حريره عمري، غادي ندير بوراك، درت macédoine، salade macédoine، الفلفله، وغادي نزيد لهم frites omelette. ما غادي ندير لا طاجين اليوم. قال لي صايب بديتي تسلكي لي من نهار الاول، ما غاديش يفطر هنا. ما جاتنيش ندير طاجين حلو اليوم، غادي نديره ان شاء الله. غادي نفطر غير انا والصغار. ميرا فور بنت وهران، 31 31. امال، يسلمك، صحة رمضان، يسلمك عمي، ربي يخليك. maman des filles، صحة رمضانك. maman des filles، رحتي جبتي cadeau تاعك اختي من الحانوت؟ هادشي تعرفوا يقطع لكم علامة علامه. كنت تشوفوا فيا هكا، نهود لكم شويه. ما تضلي تلقي في الفرماج حبيبتي، ما تضلي والو. ها عمري، هادي الشيرات ما تمقسوها ما والو، هادي ما تبقاش، ما عادش تحطيها في السنة تاع العروسه. يعني هادي الا خرجت لك هكا، هادي صغيره، هادي تحت، ما تمقسيها ما والو. كي تبغي تحطيه في المقله، انا البوراك نبغيه مقلي، ما نبغيش على نبغي تاع الكوشة بصح كثريه نبغيه مقلي. ديروا ال j'aime البنات. كي راكي ميرا؟ راني غاية حبيبتي، الحمد لله، شوية عيانه، les travaux كل عام. العام اللي فات الكوزينة بالك تعقلوا، وهذا العام الشيرات ال chambre تاع جيهان. قطع عاودي ال live عمري دوك نخليه مسجل. هذا ما تقلعوه ما والو، كي تحطيه في المقله الزيت يكون حامي، حطيه على هاد الجهة بالخوف دير تطلع تد بلاصتها. هيا صايبتي. ميرا، وين تبعتي العباية؟ Soie de Médine؟ يا تبرادي، soie de Médine كاين. خاصكم ال marron. والله ما نكذب عليكم الشيرات، لا غادي نزيد منها ولا لا. دوك نهضر معاه ونقول له الا عنده la commande بزاف عليها. ال camel قال لي كملت، oui راهم باغيين ال camel. ها شا باقي في الحانوت؟ شا نرسل لكم الشيرات اللي راكم في البلاد؟ يسلمك ام انجي، الله يقويك انت تاني حبيبتي. صحة رمضانك. واش طيبتو؟ طيبنا اللي كتبه ربي وصاي اختي، كل نهار وبراحتي. هاك تشوفي انا ما درت لا بوراك لا حي ما دويتهاش، ما درت لا بوراك لا والو حبيبتي. حتى بوراك عندك donc الشيرات. انا قهوة تاع الصباح كيما نشربها شوية نديفي الشيرات. ها شوف باش دير 5 كيلو في الحبة يا مدام، ديري غير هاك مغرف كيما هكا ومشيها طوليها، عينك ميزانك حبيبتي، باش ما يجيش مكندر يجي معمر بزاف يتقطع لك من بعد، ما يتقطعش هو في الحق parce que la sauce راهي déjà ثقيلة. ها غير هكا ma chérie وقعدي طولي فيها. شوفي دوك نوريكم ماشي ديري لي كاليز، شوفوا راكم تشوفوا فيها. هاي ها هاتكو كل خطره نغلط. صحة رمضان. قولي لنا حريرتك. فلفله. ياه، قلت لك على حريرتي اختي، قلت شحال من خطره. هاد الخطرة كي شوفي راني دايرة قدره تاع يومين ولا ثلاثه، كي نعاودها ندير معاكم ال live عمري تاع الحريره. صاي، والفلفله حبيبتي شويتها في الكوشة هيا ونقيتها هيا وصاي، وديري معاها الجوا حار وقطعي الثوم ولا râpez الثوم بشوية زيت وديري ديك الفلفله تاعك. انا نبغي نقليها باش تجي بنينه. طوماطيس ما نرابيهاش، نقلع لها كاع الجلفه، نقطعها des petits dés، شوية ملح، شوية حرور، شوية فلفله حمراء وبلع، خلي ديك الطوماطيس تذوب يو صاي. كي تبغي طفي عليها ديري شوية تاع زيت زيتون من فوق، هذا ما كان. انا تاني كي ما نقولهاش ما تصوريش تولي تخلي. قالت لك انا تاني وقهوة تاع الصباح. لا لا، غير سكتي سكتي، انا درت معاكم والله باش نبدل. طيب طيبي سعاد، صحة رمضانك، يسلمك عمري تاني، ان شاء الله ربي يعاونك حبيبتي، الله يقدرنا ان شاء الله. كاع الشيرات واقفين العيا، بصح الحمد لله الصحه. شوفوا نقولوا الحمد لله اللي انا واقفين على ركايبنا واللي رانا نديروا هاد اللقمة لوليداتنا، الحمد لله يا ربي. عقب ان شاء الله العام الجاي، هذا العام رانا هنا وما العام الجاي ماناش ضامنين حبيبتي. الحمد لله غير الصحه. الناس راهم في السبيطارات، كاين اللي راهي مسكينه راهي مزيده، كاين اللي راهي نافسه، كاين اللي مجروحه، كاين كل واحد وكيفاه. عطيني طبسي رشيد حمبوك. غير طبسي plat باش نحط فيه، مانيش نحط في الطابله. صغير كبير؟ ها؟ صغير كبير؟ عطيني صغير معليش. ميرسي. يا ربي اختي بعتي الصالون doré commandé. اختي بعتي واه ان شاء الله sabot doré. واه سكوتي الصالون باش عمرتيه البوراك. عاودي ال live عمري، حطيت لك الوصفة حبيبتي. كي يشوفك نفرح ديري لي طاقة ايجابية، ربي يخليك عمري. انا تاني نتونس بيكم، كي حاسبه انا تاني حبيبتي نتونس بيكم، partager معاكم صباحي. عاودي ma chérie تشوفي الوصفة تاع البوراك، تجي شابه الشيره، تجي علامة. ميرا انا تاني والعائلة كريمة، يسلمك ربي يخليك كريم مصطفى. ميرسي. على الممثل جغلول مات مسكين دروك شوية مات، ربي يرحمه. شكون جغلول؟ شكون مات الممثل؟ والله ما نعرف، الله يرحمه ويوسع عليه ان شاء الله. انا كملت باقي لي غير صوالح ال four حتى يقرب. كيفاش يا ليندا بكري؟ واه غاية كي تبدي صوالحك بكري. انا ما شوفي ماما الله يرحمها كانت الصباح دير الخضرة، الصباح تنقي القدرة، تنقي الخضرة، تنقي كل شيء. ايام بعد تبقى غير ترمي. كيما اليوم انا تاني بديت بكري، وتاني هكا des fois نبغي نبدا بكري كيما نقولوا حنا قراين الجلاق تاع الخضرة وكل شيء حاشاكم. من بعد تبقى غير قلي ولا وما تروحي تتوكي شوية، تصلي صلاتك بعدا في وقتها. انا ال retard انا العصر اليوم، العصر مع المغرب. Allez, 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 encore, encore. Ça me... مالك اختي خير ان شاء الله. بلاد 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 غادي نبلوكيك الساعة ما راح تشوفي هنايا. ميرا ميرا ما كاش couverture رقيقه؟ couverture رقيقه شنو باغي دير؟ صحة ندارك مينا يسلمك واختي. الحمد لله الحمد لله عمري. شنو باغي دير couverture رقيقه؟ فين نحطها في les miroirs le lit تاع تجديد tiroir كاع لي مهيل. ولا طلع le lit تاعي كاين تاني دوك تاع ايكيا. راهي تتقطع شيره، ديروا لنا les j'aime. سلام عمري توحشتك، صحة رمضانك اكرم عمري، كي راكي دايرة؟ ديروا لنا غير هكا j'aime واحد ولا زوج مدر، قولي لي خاصنا غير j'aime. حنا التالية فينا راهي اش راكم ديروا؟ اللي راهي متكسله ديري j'aime، ما خايتك. انا خايتك اللي راكي متكسله وكملتي بكري، ديري لي j'aime حبيبتي. واللي راهي في الكوزينة معليش ما ديرش، غير تشوف تقابلني وتشوف. انا مصباح راني كارهه وحدي، ما صابني هكا وحده دير live نقابلها. شاد قلبي، جبت لك ربي ما كانش كاع يفرح القلب غير غمه. قالت لك جداتي الشيكي والبيريكي. ما رحت بعثت لك في ال privé. صحة عمري. رحتي، هيا بصحتك حبيبتي، تلبسيهم بالصحة ان شاء الله. في اللي ندير هذا الشاميه، شيرات انا كي ما تكونش عندي الشامية خاصني حيه. انا قيدك وشكون يبعث لي سبع القاضي تاع لاباستي، سبع القاضي حبيبتي تاع لاباستي كي داير دوك الرقيق شيرات. ويا واش انا نبغي مرشيد على باستي في رمضان، حوجي انا ما تساعدني غير بلاد كي ما طيبش. عاملي صوت عن ظاهره، نقولها شوفي انا اختي نجيب كل شيء، الطياب لا، هذا القيس راني في la Bastille وراني في l'algéroise، نجي في الشامية ونجي في الكاطويات وسبع القاضي والزلابيه ديك الرقيقة، نبغيها رقيقه الشيلات هذيك تقروش. ميرسي الشيلات على les j'aime، الله يحفظكم الله يستركم ان شاء الله حبيباتي، ربي يخليكم ليا. باش خدمتي البوراك عاودي ال live عمري، عاودي ال live كيما هنا راهم هنا يقول لك صاي هبلتينا بيه. غادي نخليه مسجل بالدجاج عمري اللي يطيب في الحريره تفتيه، عاد كي زعما ياكلني قلبي ما نجمش نسكت. عاودي ال live حبيبتي وشوفي، شوفوا جاي شوفوا الشيلات ما شاء الله، وها باقت لي la farce ومعمر، شو تقولي فيه غير هكا عضه هكا اللحمة تلصق هنا في الضرسه. اختي شوفي ما شاء الله، والله لا معمر الشيرات، ها بوفتيكو كل شيء، ها والله لا معمر تحاسبيني. ما نبغيش الشيرات، اما الله يرحمها تاكل هذاك تاع الكفتة، ايوا الشيرات كيدير غير الكفتة وصاي، دير فيها شوية معدنوس وتعمر. يا بنيتي مي تاكلي داك البوراك كفته هكا ناشفة. انا نبغي الشيرات تبجبيج، نموت على تبجبيج. حنا البوراك قسمناه على يومين، واه انا تاني هذه نجم نديرها على يومين. كاترين les lives انا نتبعو فيك، انا نتبعو فيك، يسلمك ربي يخليك كريم عمري، شكرا حبيبتي. شكون اللي دارت لك؟ ما درتش عمري، راني عادة حبيبتي، مازال ما درت، راني غادية عندي انا دوني، ما درت والو حبيبتي. اليوم سعدي ما غاديش يفطر معايا بيتي انا، شكون ينقرش عليا في الطابله يدير روحها كاع ما يسمعش. قال لي لا حول ولا قوة الا بالله. وشكون يبغي يزيد التلفزيون اليوم؟ عرفت يديروا شعبون، مش عارفه اش يديروا، فيه الجوع والعطش. لا والله ماني جيعانه، قهوة تاع الصباح اختي، واه يا تبرادي دوت الحريره عمري. تعجبني بنتك، يسلمك. انا تاني ما ها شكون اللي ميغريه؟ مالها؟ ما فهمتش. اليوم راني شاربه قهوة رشيد، شوية نفهم راهي عندي ال retard. انتي تاني تفطري وحدك، انا تاني نفطر وحدي فالحق والله، هاكا ومونسينا هاوي ونس، وكنا ما يعاونش والو. تعرفوا شكون تحط لي الطابله؟ فاطمة. فاطمة بنتي نعطيها الكيسان ونعطيها. البارح شريت كنت في واحد ال magasin شباب هنايا حدا رومانفيل كريتاي بومبادور، تعرفوا العجب تاع المواعين جابوهم، بصح لارياتي نسا في جيفي، قال لك جابو دوك les plats جابو. رحت حاسبوني ما كان والو، كلشي خاوي صفر. تبرادي كي راهم يديروا انا لياتي كي قادات، بصح ما وا قالت لك مات الله يرحمه. قالت لك بويا راه يدور غادي نزربطه في المقله. لا كيتي انا اختي، لا علاه مسكين، هادو هما الكبار ما ديريش عليه، الكبار هكا يبغوا يهضروا يبغوا يا خالتي تزرطي بوك ما عندكش شيرات. ها عمرت 10 وراقي، شحال فيها من ورقة؟ 10. لا ارجو قلت لكم مانيش 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 وراقي الشيرات وراه باقي لي نزيد نعمر دوك نحل paquet الزاوج معليش. انا ولادي يبغوا البوريك. نعمر زياده، نعمر زياده. voilà، بقات لي la farce قد زوج، كاين زوج حبات هنا هكا. عمري وشحال توحشتك هواري عمري حبيبتي، ودخلت الزينة كي راكي الحب، كي راكي هواري عمري، كي راكي مع رمضان حبيبتي. هيا قسميها على زوج، لا نبغيها هكا استفتي على الديول بعدا وحياتها راه 1 euro et quelques. حنا تاني داروا تحية طيب طيحه على كل شيء. نتوما واش في البلاد ما عرفتش شكون اللي كان قال لهم رحت نشري دجاجه ولا مانيش عارفه انايا، قال لهم الدنيا بنت الدين. عرفوا رحت شريت، نقسم لكم بالله هي ما لقيت والو. شريت واحد ال plat، شنو نوريه لكم ها هو هذا، هيا وشريت واحد السكوريه، شريت هذا، شريت عجبني، شوفوا كي شباب، عجبني النقيش تاعه، خاطر عندي كيسان تاع لاتاي هكا doré براد وكل شيء. هيا وشريت واحد السكوريه تاني شابه، بصح الصوالح الاخرين ما لقيتش. درته لهنايا الصوالح الاخرين اختي قافزو بيهم لالياتي، ما كاش. انا toujours retard. فاطمة الزهراء يسلمك حبيبتي، ربي يخليك، هاكي يسلمك. Oran c'est ma ville. واه اختي واه ها اختي، جبنا المكتوب وقاستنا، جبنا المكتوب وقاسنا المكتوب plutôt، وسكنتنا الغربة حبيبتي، الحمد لله. شباب عجبك؟ بصح انا ثاني عجبني. عاش حشيته وقيلا 5 اورو. طابليه تاع رمضان ما درتهاش، تعرفي لاه؟ انا شوية على بالكم الشيرات انا مريضه شوية، زعما mais مالك مازال ما كملت كاع صوالحي، زعما راني غير نسلك، راني نسلك بهادي. دوك هادي من بعد مسكينه واحد المتتبعه قالت لي ميرا تبيعيهم، قلت لها لا، قلت لها اختي لا ما عندكش طابليه والله العظيم بركة صافي، قلت لها لا ما عندكش طابليه في رمضان نعطيك وحده، راه عندي بالزيادة. ايا عندك زيت غير حبه، معليش المهم ما نخليش la farce كيما هكا. يا بصح عندي دجاج، عندي دجاج بصح ماشي مقلي، والله لا فتته في هذيك قارو الشريت شلولها. نموت عليك اكرم، يسلمك حبيبتي. هذيك اللي عند فريجيدير تسخن لي مور فريجيدير، واه عاد بكري كانت عندي كبيرة على هكا، ضربوك انا من الشوفاج تاع الكوزينة قلعته، الشوفاج تاع الكوزينة supprimé ته باش درت la colonne تاع ال micro-ondes وال four. هيا قلت لها خلي لي غير شوية، المهم قالت لك وحده تسخن ندخل فيها، تعرفي شنو ندير فيها؟ ندير فيها هادو كل ال filets تاع les courses اللي نجيبوهم من كارفور ومن لوكلير، هيا نديرهم فيها. انا اول مرة ن commenter ميرا ودخلت الزينة، يسلمك حبيبتي، مرحبا بك عمري. على ما ت commenter ش حبيبتي، ما تشوفيني كيما هكا تعجي اختي او كيفاه كاع ميرا والحب والدنيا وما ت commenter ليش حبيبتي، comment ça se fait. ها عاوتاني كنت على البيجامه ماشي طويل بزاف. يا باينة بنينه، واه la farce بنينه. غتكون شطالي قالي هاد شوية تاع الدجاج العاهد. هيا قلت وحده بلا عليا فتي فتي يا مدام وفتي بلا عليا تقليه. هذا اللي بغات قليه راشد قال لي زيدي فيها إلى رمضان. يسلمك حبيبتي، ربي يخليك انتيا تاني ان شاء الله يدخل عليك بالصحة والهنا عمري. نقوا في الليل شيرات، نقوا في الليل، نقوا في الليل باش الصباح ما ديروش البجبوج تاع ال ménage، كلشي يصبح نقي. من يروحوا ولادنا يقروا الدار تقعد نقية، فهمتم؟ هما الصغار هما اللي يوسخوا الدار. من يكونوا الصغار قاعدين هي اللي الدار تولي انقلاب، بصح من يكونوا في l'école الدار تقعد نقية. الصباح نوضي ديري هذاك الفراش تاعهم غير شوية يستهوى، هيا اختي وصاي كلشي نقي في الليل. حطيها في دويشه وجمعي حبيبتي، ديري فنجان تاع قهوة يقعد الراس. اي بنتي كي جابه كي جابه والشعر هاكا رحتي بيه مطلوق اليوم علاه. قولي لهم سيدات bonjour، قولي. Bonjour. Bonjour. راكي صايمه؟ Tu fais le ramadan؟ يا بنتي كي وحش. Maman, j'ai fait. سلمي عليا، سلمي عليا. Mais pourquoi t'es pas venue avec moi au cinéma? Parti cinéma? Oui. Eh, moi je peux pas, maman, je suis fatiguée. سلمي عليا، سلمي Mais عليا. maman, au cinéma. صح، سلمي عليا. يدي وحده. Non. ما تسلميش عليا. Maman, la maîtresse m'a donné ça. هو كي داير ولدي شباب. صح ماما، كي شباب. Oui، الخانز تخلي صايمه. ام خديجه، ام خديجه، خدير نسيتك كاع، نسيتك. راكي عمري ça va؟ شوفوا حبيبتي كاع ما يزعفوش مني والو. ام خديجة مسكينه مازال ما سنى لها صوالحها. هيا الشيرات، هذا مشي مقلب، معليش. La sauce حبوك راهي معمره فرماج، نقعد انا ندير فوق زايد في القوابس، هذا ما نكره هكا وصاي. Maman, هذا الطرف دوك نعطيه فاطمه. ها. Je suis plus malade. Tu tousses plus, maman? Non. À رحتي l'école, هكا شعرك طلقتي. à l'école, j'ai pas toussé. C'est vrai? Oui. Oui، صح. ما توحشتيش ماما؟ انا وحشت ودي، وحشتك ماما، انا وحشتك. انا نموت على بنتي. Quelque chose dans ma. انا نموت عليها، نموت عليها. C'est quoi? Attends. كانت في l'école اختي الرحمه، اسكتي. تعرفي راهم صابحين هنا. سلمك، لا ما تقوليش انتي الصح، الله يعاونك، يسلمك ربي يخليك. Coucou شعنا، صحة رمضانك ميرا تصومي، يسلمك ربي يخليك عمري. شوفي نقول لك حبيبتي العزيزه، يا تخرجي حلوة كي الحسن ولا بنينه على الكاطو. بنتي يعني ندى عندها 5 سنين، راهي تسلم عليك يا عمري، يسلمها. Ouvrir la porte. يسلمها حبيبتي، طول عمرها ان شاء الله، يكبر ويزوج. كي كنت صغيرة شيرات وما تسلم عليا، تقول لي oui يكبر ويزوج. صح فطورك عمري، يسلمك. قيساش غادي نفطروا الشيرات؟ فنا فرنسا قيساش؟ ها. Allez. Appelle-nous. فاطمه، عندكم هذه غير دقيقه، ها. 19 moins 10. 19 moins 10 شو ولا زعما سبعة قل عشرة؟ ما تعرفش شنو 19 moins 10؟ سبعة قل عشرة. وفي البلاد 7 10. اه، ماشي بيناتنا بزاف. Si la maîtresse m'a donné ça. هو انت عندك وين تحمي الماكله؟ ها، تقعد هكا تاكل، طب لي غير ربي ما يتكمل، قول اللهم اجعل زوجتي صالحة غير نقراشة. سلمك ربي يخليك ناجو، ميرسي عمري، ميرسي. اللهم اجعل زوجتي تعيد لي الطعام تبرادي كي دوك الازواج. كان والله العظيم كاين شيرات اللي يبكي منها، يبكي منها، يبكي منها. واحد فاميلتي الشيرات، ما نقولش شكون، يا بنيتي غير تسقسي على مرته، غير تقولي له كي راهي فلانه، تعرفي مسكينه، والله مسكينه، مسكينه الشقا، مسكينه، تعرفي الصغار، مسكينه الطياب، مسكينه، غير مسكينه، مسكينه، مسكينه. إيه، لا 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 لا. انا يقول لي كي ديري، علاه ما راكيش، علاه ما راكيش؟ يسلمك ام وائل. ها ويقول وحبيبي قلت لك ما سيدو، هيا ولدي راه صايم بسلامته، هيا روح تقول شوية ولدي روح. على سلمك الله يبارك. ها والله عفو غير يبكي. ها وين يطلبوا لنا ربي، هما يخدموا برا وحنا نخدموا الداخل، حنا نخدموا برا والداخل، ماشي غير برا، ماشي غير الداخل. والله غير كلمة زينه. كاين راجل شيرات، كاين راجل، شوفوا المراة على يقول لك المراة فيها، حنا فينا غير لسان، بصح المراة او الراجل تاني شيرات، attention، الراجل تاني، surtout حنا صحاب الغربه، surtout حنايا صحاب الغربه، كيما نقولوا حنا غير انتي وياه، ما عنده زعما لا خت لا خو. هذه من تكون لي منضربه، من يكون ضربك الجن عليه تخبطي هذيك المغروفه ما تسلكش. لا والله العظيم. شوفوا الشيرات، الراجل هنا اللي في الغربة ما عنده حتى واحد، والله il suffit des fois غير هكا، غير بكلمه حلوة تقضي حاجتك، فهمتي؟ غير هكا زعما كلمة حلوه، قال لك ما فيها اللسان الحلو. الراجل تاني صاير كيما الغريان، فهمتي؟ كاين المراة اللي مين تولد صاير راجلها تنسيه، شغل تولي معاه brute. كاين elle est pas douce، ما elle est pas. بصح الراجل اختي non، الراجل اللي بغيتي كيما نقولوا، surtout قلت لكم صحاب الغربه. donc هذا مسكين تاني راه مغترب، ما عندي حتى حد. تاني كلمة زينه، حبيبي، عمري، ولدي، الخانز تاعي. ما تلعينها والله تقلشي هكا، تسقسي عليه، تحني عليه وتشوفي، ماشي صاي غير تولدي ولادك تنسي هو. Non madame، il faut pas comme ça. ها مامايا. Un jour, avec le travail. راه في قولي بابا يعطيه لك. ها يا ماما امين، ربي يسلمك عمري، صحة رمضانك. ها والله كانت مقوده. ها والله هاو في الاول ملي تكوني تبغيه تقولي هاد الصوالح. والله الراجل يبغي، كاين الراجل اللي يبغي هكا t'intéresser à lui، تقلشيه شغل كيما ديري لولدك، تفشيه، تعقلي عليه، قددو ودو قد يكره شباب ودخانش وهذا ولدي. وتشوفي نقسم لكم بالله شي ما تقعدوش strictes، تحسبي معلمه استاذه من يدخل الدار غير هاك جيب هادي جيب هادي. هي ولادها تضحك معاهم وتلعب معاهم. انا قاعدة نلعب معاهم اختي، كي ولادي كي هو. بصح نهار اللي يكون الجنيه تكون طالعه نبغي نرسله في الطيارة الاولى شيت، ونقول له انت يا طاحت الصوت تقعد كيما هاك، ما كاش قلاش. ضحكتيني، صحة رمضانك الزينه. جيجي ربي يحفظك عمري. يا حي على ميرا، هاو يا ام وائل، هاو هذا راجلك اختي. الا ما كانش هاد الصوالح اختي ما تقعديش. هاو كاين مسكينه هاد الصوالح ما تعرفهمش، عمرها في حياتها ما قالها عمري ولا قالها حبيبتي ولا زعق معاها ولا اقسم بالله شيرات. حنا تاني نبغو، شاني نقول لك حبيبه، شاني نقول لك، حنا تاني نبغو. كاين مسكينه والله العظيم يهضر معاها ساك، الو واه كي راكي ça va، الصغار جاو، عشيتو، اي صحة تصبحي بخير. يا تبريطي يا خويتي، ما تكونش قالت وحده الحنانه والدنيا ولا وحبيبي وعمري شاكي ديري bébé شاكي ديري اختي. انا خاطر تقول خويا واخويا، حنا خويا نقولوها في وهران، ماشي زعما خويا خويا، زعما خويا زعما تبغي راجلك زعما تقلشيه. هاو ميرا والحلميه هاي يضحك رشيد. قول الصح، كاين يهضر مع مرته sec، هو ça dépend ال moral. كي راكي اختي rose rouge، كنت نبغيك كنت نبكي. ضحكتيني يا عمري يهود. على تبكي حبيبتي، على تبكي عمري، ما تقنطيش روحك. وهذا سيدنا رمضان عمري، والله يفرج على حبيبتي ان شاء الله يا ربي. الشيرات تقولوا غير امين، راكم قريب 800 وحده. الله يجعل ان شاء الله يا ربي يا ربي يا ربي ان شاء الله يولي لدويرتهم. هذا اللي نقوله لك حبيبتي. هذه شيره صغيرة، شير صغير، الشيرات وداتها وحده وميتها راهي غير بكايه عليه. هجاله وعندها 5 تاع الصغار وداتها غير عازب حليب امه في فمه، وقالت له نعقدو. مشيت قلت لك غلبه يا بنيتي، كو غير هجاله نقولوا عندها ولد ولا بنت ولا نقولوا ولا في دارهم نقولوا معليش، خاطر حنا عندنا مشكل. حنا مشكل تاعنا صحاب تاعنا تاع الجزائر، ولدك مني surtout ولدها لا كان عازب ولدها هجاله ما تبغيش عمري. هكا حنا on est comme ça من بكري، هادي من الجد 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 الجد، ماشي حنا قلنا تبغي تدي عزبه لولدها من يكون عازب، ما تبغيش هكا هجاله تجيها طايحة. بصح معليش عمري، هذا المكتوب تاع ربي، هذا كلشي بالمكاتب. هجاله تاني ما بغاتش هي تتهجل وما بغاتش هي تكون هجاله. هجاله هربت من راجل ما عرفش قيمتها، حقرها، ما عرفش la valeur تاعها، نغبنت صوالح تاع ربي. ولا جابت ولد ولا بنيه معليش اختي، au contraire غادي كي يديها هذا الراجل وتكون بنت فاميليا ça n'a rien à voir حبيبتي. ينجم كاع يديها عزبه تشوفها الويل ويقعدوا شهرين ويطلقوا. هادي au contraire الهجاله تكون déjà مدعوره، تقول لك الاول ماشي مليح والزوج ماشي مليح والثالث ماشي مليح، تقول لك الهضرة غادي تولي غير هي، فهمتي؟ تما الهجاله صايرة هي مدعوره. Au contraire الا كان عندها ولد ولا بنت تدلق، ماشي تدلق على ولدها ولا بنتها، تحل عين وتبلع عين، خاطر يقعد راجل الام، يقعد راجل الام. بصح معليش يدي فيه الاجر، يتيم تما ما فيها والو. طلبوا لي ربي يفرج عليا ان شاء الله في الطومي. بصح هادي اختي، هادي يا بنت عمي، هادي ancienne combattante، 5 تاع الصغار، قالت لك وحده تشيشه وهو غير شي صغير. ها بنيتي كي بغيتي موه ما تبكيش عليه، حوجيانا حسبنا الله ونعم الوكيل في هذا النساء. روحي اختي راهم كاينين الشوابين، صحاب المازدات وصحاب الدواوي وصحاب الفرم، هذاك راه يليق لك يصرف على الجرة تاعك. ها اختي تدي غير حليبه في فمه ترى غير موه عليه. لا اختي، على هي تاني ما تبغي تفرح بيه ولا شا قال الشيرات. Non، الله يفرج عليك حبيبتي، ان شاء الله يبعدها عليك، يبعد ما يبعد السما مع الارض يا ربي. الا هو كما نقولوا حنا غرده، قولي ان شاء الله ربي يحنن القلوب والله يهديه. وإلا خاش c'est pas normal، وإلا ماشي غرده حبيبتي فيها affaire تاع gré-gré، قولي حسبي الله ونعم الوكيل. وجميع ما يدي ما بين الكبده والكبده يبكي لبدا. فتشتي لي في قلبي ام سيفو. هاو la vérité عمري، هاو la vérité حبيبتي. شوفوا حنايا المجتمع تاعنا كاع ما نبغوش كيما نقولوا حنايا، ما نبغوش كيما نقولوا حنايا الماء، surtout اللي عندها غير ولد واحد، surtout كون يكونوا دار الشاشره بزاف كاع نقولوا هذاك راح في الاخر معليش، بصح من يكون عندك غير ولد واحد تحوسي غير وين تتزوجيه. من يقول لك راني باغية وحده mariée divorcée، تقولي خبطك خبطك مش عارفه باش هكا. c'est comme ça، c'est une nature، ماشي زعما نقولوا حنا ولا هكا، حنا داني كيما شي زعما انت حنا زعما نقولوا زعما انا ماذا بيا ولدي عازب يدي وحده عازبه، فهمتي؟ هكا هجاله تجيها طياحه. بصح حنا هادو الصوالح والله لا مكاتب تاع ربي. انا j'ai jamais été contre، ما نكذبش عليكم، surtout اللي زعما تخرج avec un enfant عليها باش شيرات وحده ماشي غير تتزوج تولد، غير تتزوج surtout لما كنتش عرفتيها وديك كاع تعرفي دروك وما كاش لامان. كي تكوني تخرجي معاه وتكوني مرته c'est pas pareil يا مدام، ماشي كيف كيف. كي تتزوجي قارعوا شوية، صبروا شوية، جيبي داك الغريه الاولى راكي تشوفي اللعب، شفتي الدعوة ça va pas، انسان ما تسقمش، راكي من راكي كلمة فوق الزيت، حبسي اختي الولادة، تولدي بواحد تخرجي بواحد، ما تخرجي بزوج ثلاثة، لا خرجتي بواحد بعدا كاين شكون اخر، تدي زوج ثلاثة شكون يديك زوج ثلاثة، زوج ثلاثة بعدا ما تولي تشوفيك العزوج ابدا، هيات والدنيا فنات ما تقبلكش. صافي اذا كان هو تاني هجر وعنده الاولاد، ايوا تبقى عطيني نعطيك ولادك ولادي ولادي ولادك. هجاله وصغيره واختي معليش، بعدا كون عندها غير غريان يديها ما فيها والو، كما قلت لك au contraire تكون déjà خارجه من ديك الكيه، تكون déjà حنا عارفه ها صح. عليه زعما والله la différence هو كمرا مرا غير على قالت لك جداتي الله يرحمها شاشيه تبرحها طز. ربي يشافيك اختي. عين واحدة ما فهمتكمش راكم تكتبوا، ان شاء الله ربي يعطيه. واه ما فيها والو اختي والمكتوب حبيبتي. عاديني اليوم نقفل 30 ونودع العشرينيات رغم اني قنطت عليها اختي. Joyeux anniversaire ma chérie، joyeux anniversaire نور نور. 30 عمرك عاد صغيرة، يا حي كون نولي مولات 30 سكتي عليا. واش درتي فطور؟ درت لي كتبه ربي عمري ولا شاقر الشيرات والمكاتب تاع ربي. هادو صوالح والله المكاتب تاع ربي المكتوب والله العظيم غير تجيبيها كيما هكا وتجيبيها تصدق له وتوقف معاه كيما نقولوا حنا وترده سيدي الرجال قسما بالله، وتكون شاربه عقلها، تكون عندها تجربه تاع الحياة وتاع الزواج وكاع، فهمتي؟ وتكون صباره. قلت لكم تقول لكم بلي ماشي يقولوا الاول ماشي مليح والزوج الهضرة غير ليا. دوك لا تهجلتي نهار الاول وجيتي لداركم وحنايا روحي تشوفي، حنا لالياتنا روحي تشوفي وراكي يردوا كاع مع الشوارع. بعد لا جاك مكتوب واحد اخر اقعدي تم، الا عاودتي وليتي دوك يقول لك هي ماشي مليحة، يقول لك كيفاه كاع ماشي لا بغا شوفي وكلي ما عندها زهر، ما عندها زهر. انا نقول لكم شوفي السعد يجي من نهار الاول، كي تتقود نهار الاول c'est fini sauf الا ما رحم ربي ويجيك من بعد مكتوب شباب. الا السواد السعد جاك نهار الاول الزواج نقولوا فيه يجي فيه شوية فر على الاول، بصح زعما باش زعما نقولوا كاع زعما يجي غاية غاية impossible حبيبتي. لا فين انا نهضروا اختي ميرا وقيلا رانا جوارين حمام القايد تاع العيون. واه يا تبرادي حمام تاع بالقايد تاع القايد نيشان. والله رمضان كريم يسلمك ربي يخليك. هي وهذه هي الشيلات وكلشي بالمكتوب تاع ربي. والعيب ماشي مليح والله العيب ماشي مليح، كلشي يفوت، هاد الدنيا انا passager. Surtout الزواج شيلات الزواج مكاتب تاع ربي. انا صاحبه غزلان oui خدمت معاها. صحة رمضانك. T'es une brave femme, t'as dit ce que j'ai cuisiné. يسلمك ديدا ميرسي عمري، كلامك في الصواب اختي ربي يخليك. رمضان كريم يسلمك perle diamant ma chérie يسلمك حبيبه. ندير المقله الشيرات الحمار الحمار. المشكل الشيرات وراه؟ دوك نقول لكم المشكل تاعنا حنا. شوفوا النفاق تاع حنا الجزائريات، النفاق وراه. دوك نقول لكم المشكل وراه، المشكل وين راه. علاه des fois الشاشره كيما نقولوا حنا يخرج. شوفي شوفي مدام، مين ولدك يكون باغي وحده، راني معاك سيداتي، الا ديري l'enquête عليها ولا تعرفي عليها ويليق ويليق ويليق، وديري في راسك مدام بلي ما كان الشجرة ما هزهاش الريح. هذه ديريها في راسك. ماشي رانا نقولوا كاع حنا خارجه الطريق، هذوك صاي هذوك ما نهضروش عليهم والله يهديهم هكا، بصح ديري في راسك بلي هاد الشيء ما غاديش تلقيها حبيبتي premièrement 100%. الا تفهميها surtout الوقت اللي انا فيه. صح ديري عليها l'enquête، بنت من وشكون، تخدم، دير، كان niveau عندها منا des fois ولها ترده كاع ingénieur d'état. صح ولا علينا. تجيب له ديك صح تسقسي عليها، جابتها له، زوجتها له، صح soit عزبه ولا هجاله، نقولوا داتها هجاله وصاي وجابتها ومنا. راكم عارفين زعما كاين غير الله غالب عليها، خاطر الشير من يبغي الشيره ويحشق فيها يقولها جيبيها لي بالسيف عليك، ولا ما عادش ندير، يا تجيبيها لي نقتل روحي، يا تجيبيها لي نروح في بوطي، يا تجيبيها لي نطلق بكم الدار. كريم هابي وشنو العشق واعر، او كنتو من يبغيها ودي الاخر. صاي سقسيتي عليها لقيتيها زعما عرفتي شكون، عرفتي منها، كملي لولدك. علاه ديروا المشاكل وتبغوا المشاكل وتدخل غدوه ولدك من يروح في البوطي وياكلها الحوت نوضي تندبي كو غير ديتها لك كو غير ديتها لك. صاي ولدك بغاها اختي، كملوا لوليداتكم. صاي سقسيتي حاجة مليحة، خليه هو غادي يعيش معاها، تاكله ولا ياكلها. غدوه قانا ولا بانا يجي يشكي لك قول لها خويا حبستم، انت بغيتها، انت ضربت الطابله عليها، تعشقتها، ما تجيش تخبرني انا، دبر راسك تا وياها، surtout لا ساكنة كان ساكن وحده، تاكلك ولا تاكلها. صاي انت قعدي en tant que عزوج، شدي وقرك شدي قدرك. احنا ال problème تاعنا شوارع. نتمنى لك من قلبي انتي وراجلك لهنا ويحفظك لوليداتك من عين ربي. يخليك حبيبتي ام ندى، نموت عليك ولكن بالمثل حبيباتي. المشكل تاعنا الشيرات حنا وراه، المشكل تاعنا صاي ولدها، صاي ولدها وخريه. ارواحي كي تجي في بنتها، ارواحي كي تجي في بنتها وتطلق. الا بغا بنتها تكون كاشور، هي عارفه بلي بنتها 100% هي fautive. تعرفي مسكينه غبنوها وما عندها زهر بنيتي، وديروها بونيشه وديروها مسكينه، والعزوج تحكم تصوت، والحماد تحكم وتصوت، والراجل ما كان حاله، وبنتي كي دايرة كرسنا بصنعه دايرة كي البوبيه. صح هذه كاينه منها، كاين الشيره ما تتزوج مسكينه تنغبن ومنا وتكون كيما نقولوا حنا ما خاصها والو. لا صح اختي بنيه كيما قالت لك الغيريزانيه، ها راهي مسكينه ربي ما كتبش وطلقوها ولا حقدوا عليها ولا طلقوها ولا راهي في دارهم ويجيها مكتوب. واه تعرفي كي داير الشير، قال لك خدم في الصوناتراك، قال لك غير هو وخوه صغير واخته شيره، ما نقول لك خدامه ما نقول لك تقرا في الجامعة. ها يا مدام يا والشي راه يقول بلي غادي نقول لما وراني معاها غير بشوية نسايس فيها، وقلت لها ما ربي ما كتبلهاش مع الراجل الاول وكل شيء، اني سايس في ميمتي بالك هاد الايامات ان شاء الله طبوا لي ربي. تعرفي كون نصيب كاع ما عادش ندير لها، المهم تروح هاد ال morceau بعد لا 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 الى راح لها من يديها صاي. بنتك راكي باغي قالت لك وحده تدخليها في بلاصة شابه، وولدك مسكين مين بغاش بنت الناس جاتك هجاله وجاتك فيها الهضرة وجاتك وجاتك وجاتك. عرفت شوفوا حنا كاين شي نسا شي عجايز يصنفوهم مع هذوك حاشاكم اليهود وما يتصنفوش معاهم. واه والله لا نيشان. بنتك تبغي تبلاصيها ثم عبد السلام عليه كلام، ثم تولي مسكينه وحقروها وها صحة وشابه ويشقى في راسه، تولي تتقلش شقه في راسه طلهم من العين وتدلى باش يهضروا في بنتي. ثم بنتك معليش وبنت الناس اختي كيما تبغي بنتك بغي بنت الناس. وهذه جراره بالدور، انا نقول لك جراره بالدور حبيبتي، قرعه زيت وتدخل كل بيت، اليوم عليا وغدوه عليك ma chérie، كيما كنتك كيما غدوه تجي بنتك، انا نقولها لك والله. لا بصح انا نقول لك بناتهم يبغوا يبلاصوهم في البلايص الشابين، الا هي تكون شوفي دارها وحدها. راجل حطها في مسكينه مساعفها، ما مخليها تا بلاصة مقلشها مسكينه. ساعة ساعة تتفكرني تجيب لي هكا بنيتين والاخر الوحيد الكنه يخاف منها يموت. كيما تقول هي، كيما تقول سميحه، يقول واه ravitaillement اللي يشريه، الشامبو اللي يشريه يروح عند امها، كلشي تديه لامها. بغا هي مسكينه دايرة العدل. زيدي اختي من تحت صحة رمضان يسلمك حشاشي فايزه يسلمك. شوفوا حنايا على الكور، تحية الكور 18 تقول لها هي vis ta vie كي الشير كي الشيره، ما تحوس عليه صرف عليها، طاها دا لامها دا نسيبته، نسيبته في ال bonne année تقولها bonne année madame. حنايا لا، حنا تحوس هي شدات لامها، امها تحوس هو شدا لامه. كتريه شوفوا الكتريه موت الشيره ما تحوش موت الشير. تقول لك شدات لامها عندك خايتك خلصت على امها عمره. قال لك خلصت على امها عمره. ها دراهم ولدي مسكين غير يشوف بعينيه كيتي انا ظنيت كاش ما راهم دايرين له. بصح راجل بنتها ماشي دايرين له، لا راجل بنتها تما بنتها لوجه بنت السلطان. اوه ما نديش كاين commande تاع ما بقاتش. شنو قلتي عمري؟ ما نديش كاين كيما هاك الناس وعاد بقات. واه اختي واه والله مازالو ميرا عمري طحتي لي في الجرح والله قلتي نيشان حبيبتي نيشان. اختي شكون يقد عليهم تاوعنا؟ لا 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 لا. Diamant vert émeraude. شوفي t'aurais pu commenter هاد le commentaire بصح autrement, mais vu que commentيتي كيما هكا ma chérie غادي نبلوكيك، d'accord؟ Voilà, c'est dommage. Voilà ما نعرفك ما تعرفيني حبيبتي، ماني مداثراتك. هذيك الهضرة اللي مول الفطور تكون قصره شهوة ام نادا نيشان. خلينا مول الفطور، خليني قالت لك وحده نروح ندير البطاطا تاعي تنقلى. غادي نقعد معاكم هنا حبيبتي. خير يعطيك الصحة ميرا. والله لا نيشان الشي اللي انا نقولها لكم. صحة رمضانك فلوغوش. ميرسي عمري ميرسي. ندير بطاطي الشيلات. ويا الجوع بدا الجوع. هادو العزايج دعاو عليا اليوم. ماشي كاع اي تحاربوني مع العزايج. سنتو راني جايتكم شيريت. اجو ندير لكم الاول تاع البطاطا ونجي كملنا ال discours. ماشي كاع والله ما كاع، مانيش نقول لكم كاع، بصح généralement كاين كيما هكا le jour. بصح كاين والله والو، كاين اللي الام شوفوا، كاين اللي تبغي عزوجتها كيما تبغي بنتها، كاين اللي تبغي، كاين اللي من هكا ولدها يبغي ولا ما تعكستهاش كيما تبغي بنتها تبغي كنتها. كاين والله كاين زعما des mamans ما شاء الله، كاين تلقاها صاي زوجت بنتها alors que بنتها راهي في دارها، تخرج هي وكنتها، تشري هي وكنتها، تحمد هي وكنتها. ثاني الشيرات ثاني كنا مي تكون مليحة، ثاني تلعب دور. ها ماشي تكوني قالتك وحده ما تفوتيش بالما وبغيتيهم يبغوك. Non ma chérie، فهمتي؟ شوفي انتي كي دايرة. ها اختي دروك انتي هادي زوجاتك هي صاي بغيتي حبيبتي تولي لك، non. شوفي انتي ثاني كي دايرة حبيبتي، وتقادري عزوجتك وتكوني كيما نقولوا حنا انتي محبوبه، انتي تكبري ماشي تكبري بيها زعما، تكوني انتي كيما نقولوا حنا انتي تلعبي الدور هذاك. وكاين بنت عمي من يتزوجوا يديروا القرون ma chérie، تقولي جهنم تاكلهم بزاف. عندي بنتي مطلقه وراني نخمم عليها، وعندك الحق الناس الناس عقليات. امي قرة عيني، معليش اختي بنتك راهي في دارهم ما راهيش برا في الزنقة، ومن يجي المكتوب يجي. قال لك العروسة فوق الكرسي وما تحسيها وين ترسي، مكتوبها ان شاء الله جاي جاي، الله يجيب لها ان شاء الله سعد لهنا. وها كملت عمري انا هنا قليصاي دقليله هو باش يدير مازال ما لقيت تاوعي. Tu es la copine، واه قلت لك je suis la copine de غيزلين حبيبتي. Oui ها والله bien sûr. كاين اللي بعمي، كاين اللي مشي تجيب كنا تجيب عبره، تجيب فاكره، يدخلوا بالحيله الشيرات هذه اللي ماشي مليحة. mais تكون في دارهم وتكون عادة الاخر تولي غير هاك، هي تتحط كرعيها في الدار. Surtout لو ولدت الاول تزاوج، هي تما تقلب لك العقليه، تشوفي حيه واحدة اخرى، هذه ماشي مليحه. Non، تاني قال لك النية بالنية ونيه حبيبه الله. لا حبيبتي، انت تاني كونك مسقمه وتشوفيكم ما يبغوكش، ماشي تدخلي ديري انقلاب ما بين السلايف وانقلاب ما بين الحماتات وتكوني قالت لك non وتبغي غير ولدهم وهما لا. هي تاني اختي امها ولداتها 9 شهور وتوحمت عليه وزيداته وشافت عليه. ها والله الوكيل في الرجال غير الصالحين. عاودي فتيحه على صالح اللي كيديك وصايم. رمضان كريم ان شاء الله. نسلمك عمي، ربي يخليك. من القليعه مرحبا بك حبيبتي. الشيء اللي دخلتوا معنا جديد ديرونا abonner في الصفحه. كلامك احسن لا ma sœur، والله tu as raison. والله حبيبتي كاين، شوفي تعرفي كاين اللي يقعدوا يبكوا، نقسم لكم باللي هنا الشيرات هكا en connaissance de cause، نكون هكا تهضر مع مال تقولها تعرفي كنتي تعرفي نروح الحمام تجي تلقى كنتها دايرة طبسي مبسس شافيها وما كنت ديريها شافيها عزوجتك لا راحت الحمام ولا قلتي لها ما كي تحمي قولي ولدك يفوتك يجيبك عندي، ما فيها والو. دعوه الخير زينة الشيرات، قال لك دعوه زوج ولا دعوه عزوج، دعوه زوج ولا دعوه عزوج. دعوه عزوج ثاني وي على الشيرات، ماشي تدي دعوه خير ما عند امك وبوك وتخلي عزوجتك وشيخك حبيبتي، لا تيديري اللي عليك، بغاوك ما بغاوكش راه يسهل عليهم. شافيها لعزوجتك حمت وجات عندك فترة درتي لها قدره بركوكس ومشيت عطعام حابة مبسس، ما فيها والو. كيما ديري ميمتك ديريها وتشوفيكم ما تريش تبغي. لا بغات تكوني كاع ما شي حملاتك غير قال لك دهن السير يسير. شوفوا المغربيات كي يعرفوا. لا لا حبيبتي عمري دهن السير هذه مرا كبيرة. عيطولي حبسوا لي ال live غير هكا ma chérie، غير هكا وتشوفيكم ما تربحيش. mais خرجت وعاودت وليت قولي لي شدرتي في la farce تاع البوراك ma vie privée. عاودي ال live عمري اني خليتها مسجل. سلام، انا سما من غليزان غطيني، جيت عندك الجمعة الحشيه الحانوت ولقيتك مبلعه. نحرج عمري ما نحرش الجمعة حبيبتي. ارواحي ان شاء الله بالك la semaine التالية تاع رمضان كنت تما تجي عندي اختي، مرحبا بك ما كاش مشكل. هذه هي الشيرات، هذه هي وهذا هو. نقول لكم الشيرات فطروا بالصحة ان شاء الله، صحة فطوركم وصحة رمضانكم. هضرنا شوية وان شاء الله. eh oui ma chérie، بصح حين نقول لك كلشي من ام سيرين بين الام، التربية تاع الام هي اللي تلعب دور هنايا. من تكون عندك ام صالحه هي اللي تسيرك يا بنتي، ما ديريش على زوجتك وما ديريش على حماتاتك وقعدي في فقرك وما تدخليش روحك ما بين السلايف. وكيما راح الصوت بكم كوناكسيون. يسلمك مرحبا بك عمري المغربية، يسلمك. ولا هضرتك نيشان كاين واه كاين كنا شينا واه واه. شوفي كاين اللي كنا دار complète طردقها، ما يبقوا حماتات ما يبقوا سلايف ما يبقى ما تبقى عزوج مع الشيخه. شوفي تجي كي الشرارة، الله يحفظ ويستر. قالت لك وحده في كلامها هذه القصة، كاين اللي قصتها. شوفوا الراجل، كاين المراة ما تعرف الراجل ما يكون عنده والو، ترده سيد الرجال، ترده بلياردير. وكاين اللي يكون بلياردير غير تدخل عليه تدخل كي الشر، الله يحفظ ويستر. القلب يكون كحل، هادو اللي يكونوا كحلين تهوده ما بلاصته تهوده، نقسم لكم بالله. وكاين اللي دار تفركتها الله يحفظ ويستر، اقسم لكم بالله. وكاين اللي لا، كل وحده. بصح هاد الصوالح تاع الاخر امك اختي، الام كي تكون عليه يقول لك ملي تبغي تخطبي الشيره شوفي الام كي دايرة. الام تعطي الراي الاخر وتحنن، ماشي راكي خارجه ديري لها هكا، لا هذه تاني مهمتك، هذه تاني تهلي فيها. اللي فات على كلمة فات على روح، ما تدخليش روحك فيهم. ديري امك تقعد من موراك. غاد واحد تقول لك عرفتي غدوه تجيني، غدوه كون عزوجتك تجي تشكي منك نجي مع عزوجتك، ما تحركش العينين نتيا. ماشي كيما داروك بنتي تتهجل واني خدامه عليها، هي شدي بنتك عندك مدام. هذه هي. ها حنا مواتنا ما صبروش، حنا تاني مواتنا كان يتصوتوا، كان يتصوتوا شافوا العجم وعجم قدامهم وكبرونا وكبروا داروا ديارهم. ودوكا راني abonnée عندك انا من المغرب. مرحبا بك حبيبتي. هي الصحة اش تقولي على العزوج كنتها بالسحور؟ هذيك راح نقول لك حنا نهضروا هذيك العزوج اللي تغبن كنتها ودي لها حبيبتي، هذيك قالت لك وحده الجنة ما تشمش ريحتها. هاد الصوالح شوفي لا من ناحية تاع العزوج لا من ناحية تاع الكنه عمري. الا وصلنا هاد الصوالح تاع الشعوذة وتسحر العزوج كنتها، بصح ما تخافيش كيما هي تسحر كنتها عندها وليداتها وعندها بناتها. العزوجه اللي دير ما بين كنتها باش تخرجها باش تسودها سعدها باش وراهي تغبن غير في ولدها. كون تجي تشوفي كاين اللي مات ماشي حنان على ولادهم، ما على بالهمش يبغوا المصلحة تاعهم وصاي. كاين des mamans ماشي بول، ماشي كاع الامهات يعبوا ولادهم وحنان في ولادهم. ويبغوا ولادهم عايشين غايه. وكاين مسكينه هكا تشوف ما تشوف وتسكت غير خاطر ولدها باش ما ديش المشاكل. كاين اللي والو، كاين اللي نفسيت وما نفسيت، تبغي غير روحها، تبغي روحها وتبغي المصروف تاع ولدها. Après elle, c'est la fin du monde. تقول لك après moi, c'est la fin du monde حبيبتي. وكاين des mamans poules يبغوا ولادهم محبة تاع القلب تاع des mamans poules، تتهول على ولدها، تستغايد عليه، تزيد تقلع من روحها وتزيد فيه. C'est pas pareil. ها الحقره ماشي مليحة عمري. Exactement. Bien sûr. Non، شوفي كنا ما راهي بوليش حبيبتي باش تحقر، والبنت هذه كيف كيف، كل واحد في قدره ma chérie. تاني البنت اللي يروحوا ويقعدوا يتغامزوا عليها ويوخروها على جهة تاني كاينه. شنو نقول لك اختي، كاين تاني هادو اللهم اختي non، هادي تاني ما يبغيها لا ربي لا عبدها. تقبل. بغيت توري لي حاجة؟ صاي كملته؟ نوري الشيرات كي جا باقي غير البيبان. نروح نوريكم الشيرات. واش طيبتي فطور؟ عندك الحق بنتي، خرج بلا ما واه تخرج بلا ما تعبد، يقولها الدجاجة مسكينه، يقولك حلا متوت. امي قرة عيني، امي قرة عيني اختي. واه ديري غير قرة عينك، ما كاش اللي كتجيك الميمه. الميمه مي تكون حنينه، شوفي كتبوها عليك يا حبيبتي. كاش واك ديري الواجب، تبغي عزوجتك راني معاك، ديري لها راني معاك، بصح ما كاش كيما كبده تبكي على كبدتها حبيبتي. هادو ان شاء الله ما يشوفوا لا ربح لا والو، ما يشوفوش ان شاء الله هادو لا سمح لا غفران. ورانا في سيدنا رمضان جميع ان شاء الله اللي سودوا لها سعدها، اللي داو لها شي حاجة، اللي هجوها من دارها، اللي داروا لولدها لكنتها، الجميع اللي يدير حاجة تاع غش وحاجه اللي ما يرضاش بها ربي، ان شاء الله حسبنا الله ونعم الوكيل. وهذا سيدنا رمضان يا ربي ان شاء الله الملائكة قالت لك وحده، والدعوات يكونوا مستجابين عند الله سبحانه. الحقره ما نبغوهاش حبيبتي. روحوا تشوفوا نوريكم، نخاف البطاطا تنحرق. Oui راني عافسه على حيه، نتفكر راني شغلت. وتشو رشيد؟ ياه ها قارع زعما جيت نوري لهم. واخا هذاك ليزار، واخا ليزار الظلمة. لا هكا كيف هكا لا تيتملهيه. C'est moche. لا ديري لا تتمنى جيهان، هكا يدير لك البلاص بنتي باش تما ندير لك petite table de nuit. صحفيني. Tu veux le mettre comment? Comme ça. Ah bah ce qu'elle m'a dit. واش قلت لك؟ T'as dit comment? قلت له هكا. Pas comme ça. شنو نقول لك؟ مشي هاك. لا مشي هاك، هو بغا يديرها هاك. عندكم الشيره القارعة تشوفي ها رشيد على درت لي زار. عندكم الشيرات كي جا عندكم هنايا درت لها، هنا درت لها uni. عندكم كي شباب البنات يبريي. والهيته والهنايا والهيته درتها لها بال beige بال doré، شوفوا كي جا شباب. ها ولا بوها بلاصة لها l'armoire دروك. عندكم كي راني مازال. شوفوا الشيرات درت لها هذا الحيط اللي هنايا، شوفوا كي شباب. شريتها لها من Leroy Merlin، جا شباب البنات. تما هذا الحيط البنات وهذاك الحيط درتها لها هكا، ما بغيتش ندير لها كاع. ومنا كيما نقولوا حنا منا هاد الجهة وهاد الجهة درتها لها هكا uni. عرفتو كيبري البنات، شوفوا كي شباب. ايوا البارح شريتها، وجيبي لي زهر في قشي جهة، جيبي داك لي زهر. L'armoire جاك شباب. ها ايوا مراية من هي خاطش منا تولي سليمة. ها قولوا راجلي بسي ساجي. جاها شباب l'armoire البنات، ها voilà عجبته ما شاء الله. بصح فايزه عجباتك؟ ها شباب l'armoire. Mais regarde, je suis à fond là, c'est pas encore là. ماما انا دخلتها البارح. Oui حرز عندك رشيد قرع هذيك الحديدة من تما من الارض. Non هذا ما ينحاش، هذا مازال. مازال. واه مالك حبيبتي، كاين ربي، كاين ربي، كاين ربي اختي. تتفرجي بعينك تشوف خلاص، ربي كيجي شباب. هكا c'est bon Ça y est. هي هكا بغيتي، هي عاد كي ما عندكش بزاف l'espace مليحة. عيينا نخمو، بغينا نديرو l'armoire منا ما كاش الشوفاج غبنا. تما la coiffeuse تاعك يديرها لك هنايا ويدير لك هذيك المراية la commode تاعك. صحيح. على تلزه، على تلزه رشيد. لا لا معليش كيما كانت. صاي ديري الاخر تاعك، جيبي لي زار في قش جهات. شريت لها البارح لي زار شباب تاع لا. ها بصحتها جات شابه. قارعو دوك مازال ندير لها الاخر، نفرشها لها. لاغموار بغيتها لها هكا ابيض. بصح الشيرات شنقول لكم، يسلمك ربي يخليك حبيبتي، بصحتها يسلمك حياة ربي يخليكم البنات. هاكا الشيرات نكمل صباحي نقعد tranquille à l'aise، ماشي كل يوم نبقى ندير حاجة، اليوم chambre غدوه chambre، فهمتوا؟ صحتك هكا جديدة في رمضان. واه يسلمك ربي يخليك، ربي ان شاء الله اللي راهي متمنيه ان شاء الله السكنة، ولا اللي راهي متمنيه ان شاء الله دويره، يا ربي ان شاء الله يفرحكم. الضيق تاني واعر وماشي ساهل حبيبتي، بصح ça y est انا قعدت نقول بالك نبدل، من بعد قلت ça y est انا في افكات بزاف عليا، غير واحد المهم واحد يكون منظم، مي تكوني منظمة. في قشي في هكا، في قشي هكا محطوط. Voilà قلت لكم هذا البنات اختاريته لها من Leroy Merlin، عجبني. شوفوا شوية ضوي لها ال chambre بصحتك ربي يخليك اختي. ها ولا البارح شريت لها هذا على حساب le thème تاع chambre تها. هادو لي تاني علامة البنات، لا هادو لي اللي راهي intéressée الشيرات كونتاكتيني عليهم. هادو coffre. اجي تشوفي، جيبي تشوفي. ها شباب روحي منه. بغا يجي المطرح دوك يشوف لك بوك غير عندكم الشيرات شريتها لهم هذاك ال magasin قلت لكم عليه. c'est جولان هذاك اللي قلت لكم عليه حدا Romainville. واه قالت لك ان شاء الله دريه صالحه يا بنيتي، ربي يفرج، الله يفرج عليك ام سيفو. تعرفوا قلت لها نقا قبش نقاه في الحيط، شعرها نطرقها لها. شباب رشيد il est beau معاش بصح شاوله شوف لها غير الطول. هيا طبقية بنتي دوك يشوف لك الطول تاعه، فيه la dorure من الفوق وتحت en beige. حاول عجبك ولا ما عجبكش؟ ها قالوا لك عندك ماماك تبغي كيما هكا، شنو تقولي لها؟ شنو نقول لها؟ ماماك دارت لك chambre تك، je t'ai promis ندير لك chambre تك، je suis pas obligée. كان كون خليت لك غير ال chambre هذيك و ça y est، بصح قلت لك ندير لك chambre شابه. ها هي وانت تاني تسعفي وتعاوني. ياه فهمتكم. ها ربي بنات فرنسا. عطيتو شوفي بابا كي ديرة قرات نقي لها هذيك la tringle. لقيتها. حطيه باش نشوفوا الطول. هاو يسقم لك. لا باش نشوفوا الطول لا يجيه ولا لا. قلت لكم البنات اللي راهم باغيين كيما هكا، شوفوا كي شابين هاد les lits من تحت coffre. تعرفوا شي رفدت لكم؟ Il est magnifique. كنجيب لك واحد كيفاه فايزه، والله نشري لك واحد. شرينا وقيله 22 اورو هكا. ها ويلا تفرح bien sûr. هيا دوك نفرش لك لاخر تاعك، فرشي ما تكثريش les cadres، ديري غير هنا un joli cadre وتما غادي يدير لك. واه عندك وجه شباب بصح طويل رشيد. علاش هاتشو لا يتجرجر هكا. تشو لا لا ما تخليش كيما هكا. دوك بابا كيدير لك واه يقلع لك غير deux doigts منه. غاية ما يدخلكش الشعاع جيهان. هي خليني نوصل ليها الطوفيق. Voilà البنات هذه هي. هي صافي تجديد. روحي صلي وقاتك. يا ربي. ايه الشيرات ما وريتلكمش ال lustre عندكم كي جا. بلاصاهم لي البارح جاو شابين. ربي يخليك يسلمك خيره ربي يخليك. واه جا هنا هاد الستوت عندكم كي جا الشيرات في ال couloir تاني. لا مازال ما كملتها. جاو شابين البنات les lustres. toilette مازال ما كملها لي. عندكم الشيرات مازال باقي لي هاد الحيط. واه هنا شريت un meuble، شريت un élément من Leroy Merlin باش ندير فيه les produits وكاع. مازال ما كمل لي هنايا. ها voilà مازال باقي لي هاد الجهة. انا بغيت هذا البنات هكا في sanitaire، هذا spécial تاع الماء تحسبوه faïence. شريت رشيد البطاطا 25. هيا العدوات البطاطا انحرقت. فقط. واخا دوك نقلعها زيد نقلعها، خليني نخليها فاطمه. هيا j'ai déménagé يا déménagé ت خير. واه شوفي على مصافيه، هاو تقولي رحلت كلشي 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 عمري، ال toilette، ال chambre تاع جيهان، شنو نقول لك؟ صاي نقلي دروك. هاو تقولي رحلت عمري ولا غير تقولي رحلت حبيبتي. انا قلت لكم oui، انا قلت لكم البنات صحابات la commande، قلت لكم غير صبروا عليا، والله ما قعدت خياتي، الله غالب. هاو تما قولي راح. شوفي انا غادي نقول لكم البنات دروك، انايا كان عندي هذه الخدمة فيا وانايا ما نكذبش عليكم شيرات اللي راكم هنا، surtout هنا في اوروبا ma chérie. انا داري تاع البلاد مانيش عايشه فيها، راني نجي نروح لها خطره في الصيف، je m'en fous. شريت هذاك الصالون كيما هكا غالي وكاع وندمت. انا اختي نبغي داري هنايا تكون شابه، voilà. راني نخدم، راني كيما نقولوا الحمد لله راني خدامه، هو راه خدام، اللهم لك الحمد. نبغي داري الشيرات تكون شابه. انا كي نشوف كوزينتي كيما قالتها سليمة psychologue، عندها الصح، عجبتني في هذه الكلمه، قالت لك انا ما يقولوش الشدايد الحدايد، ندير الذهب وداري ما كاين اللي se permet، بصح ماشي هميه، فهمتوا؟ مين تكوني حبيبتي هذه شوية طالب نزيد لها طياب، كنت ندير واحدة اخرى. نبغي داري اختي، انا الصح في داري. انا كي نشوف هكا كوزينتي شابه وصالتي شابه و salle de bain تاعي و les toilettes شابين و les chambres تاع ولادي شابين، هذيك هي الدنيا. نعرف روحي بلاني نخدم، ما تغيديش عمري على راني نخدم، فهمتوا؟ كل واحد ومجهوده، بصح كاين اللي se permet تخليهم دراهم ولا تشريهم ذهب وكلشي مدقدق. انا je لا نبغي الشيرات، نبغي داري تكون شابه، نبغي كي نقي داري ونجي داخله ونكون برا، نبغي هذاك le confort pour moi انا. واه هذه هي bien sûr، كاتب bien sûr c'est ça، هذه هي الشيرات. نقول لكم حباباتي نخليكم نقلي له بوراك نوجد له فطوره، نقول لكم صحة فطوركم البنات. في الليل ان شاء الله قادرة الشامية البنات نعاود معكم un live ان شاء الله، كاين live في الشباب البنات ان شاء الله. نقول لكم bon courage à vous وريحوا رواحكم، وان شاء الله يا ربي الصحة وطولة العمر. واللي راهي متمنيه شي حاجة، اللي راهي متمنيه السكنه، اللي راهي متمنيه اي حاجة راهي متمنيتها في هذا سيدنا رمضان ان شاء الله، الله يفرحكم البنات. اقسم بالله انا كيما شوفوا عندي حاجة وحده كيما نبغي روحي، اللهم لك الحمد. على des fois شيات نقول الحمد لله ربي عطاني ولا عاطيني ولا، والله العلي العظيم ما عندي الغيرة. نسقسيك هذيك الحاجة مي شريتيها بالك نديرها كيفك، بصح اقسم لكم بالله ما نحسد، نبغي كيما ليا كيما للناس، نبغي هكا وحده au contraire نحفزها، ندير لها القلب، ندير لها الحمد لله ربي ما عطنيش هذاك. علاه انا تاني كي نقول كيما دارت هي ندير انا، pourquoi pas الا تكون عندك هاد الشخصية، علاه هي وانا non، نوض ندير نخدم ب le peu، عارفي كي تمشي روحك. ان شاء الله ربي يجيب الخير البنات وصحة فطوركم ونموت عليكم.